أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وبشر الذين وبشر الذين آمنوا آمنوا وعملوا الصالحات وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا منها नून साकिन के बाद हरूफे हल्की में से हा आ रहा है, तो यहाँ पे क्या होगा? इजहार। क्या होगा? मिनहा मिन समरतिर रिज़्क़न समरतिर रिज़्क़न रिज़्क़न क़ालू मिनहा मिन समरतिर रिज़्क़न क़ालू समरतिन नहीं है, ता रा दो ज़ेर तिर समरतिर रिज़्क़न मिनहा मिन समरतिर रिज़्क़न क़ालू هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم مطهرة وهم مطهرة وهم فيها خالدون ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون إن الله لا يستحيي أن يضرب
يضرب مثلا ما مثلا ما بعوضة فما فوقها بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق فيعلمون أنه الحق حق من ربهم من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله ماذا أراد الله दाल को बारीक पढ़ेंगे माज़ा अराद अल्लाह ماذا أراد الله बिहाज़ा मसला بهذا مثلا युदिल्लु बिही कसीरा वयहदी يضل به كثيرا ويهدي युदिल्लु बिही يضل به कसीरा वयहदी كثيرا ويهدي बिही कसीरा به كثيرا युदिल्लु बिही कसीरा वयहदी बिही कसीरा يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا ويهدي به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به وما يضل به إلا الفاسقين إلا الفاسقين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري नून के ऊपर गुन्ना होगा और ता के ऊपर इख्फा होगा जन्नात तजरी जन्नात तजरी मिन तहतिहल अनहार من تحتها الأنهار कुल्लमा रुज़िक़ू मिनहा मिन समरतिर रिज़्क़ा كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا من ثمرة رزقا من ثمرة رزقا अब यादा करेंगे तो कैसे पढ़ेंगे मिन समरतिर रिज़्क़न क़ालू हाज़ल्लज़ी रुज़िक़ना من ثمرة رزقا रिज़्क़न इख्फा है ना करें رزقا قالوا هذا الذي رزقنا وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من
تحتها الأنهار جنات गुन्ना करें جنات تجري من تحتها الأنهار تحتها الأنهار تحتها الأنهار दोनों हा में फ़र्क करें تحتها الأنهار تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون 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 إن الله لا يستحيي أن يضرب إن الله नून में गुन्ना करें إن الله ला को ऊपर पढ़ें إن الله لا يستحيي أن يضرب أن يضرب أن يضرب مثلا ما याद नहीं है तो आदमी कलकला नहीं करना यضرब أن يضرب مثلا ما بعودة فما فوقها بعوضة فما فوقها إن الله لا يستحيي أن يضرب إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله وأما الذين كفروا
كفروا فيقولون ماذا أراد الله وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين إلا الفاسقين وما يضل به إلا الفاسقين